مبروك لكل عراقي شريف في كل بلد عربي وكل البلد العربية، وان شاء الله ان شاء الله مجد فوق مجد، وان شاء الله نحقق كل شيء يرضي شعبنا ورئيسنا، والله ينصره ويدومه لنا، والله اكبر. مباركين بهذا الفوز. اشكرك الله يخليك. بالبداية احب اهدي فوز الى سيد الرئيس القائد حفظ الله ورعاه، واهدي الى الشعب العراقي كافة، والحمد لله واشكر. شكرا الله يخليك. عظيم، والف مبروك للسيد الرئيس القائد صدام حسين، والف مبروك للاستاذ الفاضل عدي صدام حسين، وان شاء الله بالبطولات المقبلة نقدم الافضل والافضل. شكرا جزيلا. الله يبارك فيك. نهدي هذا الفوز لكل الشعب العراقي وعلى راسهم السيد الرئيس القائد صدام حسين والاستاذ الفاضل عدي صدام حسين وكل هذا الجمهور الكبير اللي حاضر هذه المباراة وكل الشعب العراقي. شكرا جزيلا. نهدي لكل الشعب العراقي وهذا الجمهور الحاضر ولسياده الرئيس.